بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان والجنة. أيها الأحباب، لا شك أن الجنة هي مطمع كل مؤمن، وكل مؤمن في هذه الدنيا يعمل ليظفر بالجنة، فرمضان هو من أعظم الفرص التي ينال بها المسلم الجنة، ففي رمضان تفتح أبواب الجنة ولا يغلق منها باب. وفي رمضان يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى كل ليلة يزين جنته ويقول: يوشك عبادي الصالحون أن يلقوا عنهم المؤونة ثم يسيروا إليك. وذلك لأن رمضان هو أعظم فرصة لينال بها المسلم الجنة وليبتعد فيها عن النار، فتفتح له أبواب الجنة وتغلق أبواب النار، ويكون الباب مفتوحا له ليقبل على الله لينال الجنة. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم: رغم أنفه من أدرك رمضان ثم انسلخ منه فلم يغفر له.